السلام عليكم خياتي، مع قهوة العصر جبت لكم وصفة تاع بانكيك بزوج حبات بيض. راح ديري بانكيك تاكلي انتي وولادك. اول حاجة هنا واش عندي؟ انا هنا كنت كسرت زوج حبات بيض وزدت عليهم درت عليهم حوالي 3 مغارف تاع السكر. انتي تولي ليك على حسب الحلاوة اللي تحبيها. انا درت شوية la vanille، ودرت هنايا تاني زوج مغارف ولا 3 تاع الزيت، ولا حبيتي عاوديهم بالزبده هذيك تولي لك. وخلطيهم غير بال fouet. بعد ما خلطيهم ديري هنا كاس حليب، ديريه دافي، زيدي خلطي كاع هذوك المقادير درتيهم. وهنا درت حوالي كاس تاع فرينه بعد ما غربلته. ودرت معاه هنايا درت حوالي شوية تاع خميره الحلويات، خلطي وشوفي est-ce que الفرينة تشرب ولا ما تشرب. ممكن ما ديرلكش كاس. خلطي كاع المقادير حتى تشوفي الخليط يتماسك وحده وتحسي له ثقيل. انا هنا كنت درت كاس تاع فرينه، راكي تشوفي اختي انا خلط. انا هنا درت لي حوالي كاس تاع فرينه، وهنا هي خفيفة شوية، انا كنت زدت لها شوية. ومن بعد ما درت الكاس تاع فرينه خليها تستراح. بعد ما تستراح حوالي 5 دقائق حتى 10 دقائق، حكمي مقلة اللي عندك ولا عندك طاجين ولا crêpière، خدميها كي تشوفي الصورة يتعبر، خليه يحمر من الفوق وقلبيه، يجي واحد البانكيك يا ما شاء الله. هادو ماشي غير تاع الدراري، حنا نحبوهم. هنا واش عندك ديري، ما تقيديش. انا عندي شيكولا تاع tartiner، انتي حبيتي ديري المعجون، اي حاجة عندك ديري. انا كان عندي غير شوية مكسرات، انتي حبيتي ديري ال banane، حبيتي ديري les fraises. انا كنت درت هنايا شوية الجوز ودرت هنا كراميل، هذا واش كان عندي. وجاو واحد بانكيك ما شاء الله مع لاتاي، جاو بنان خفاف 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 ما شاء الله. وتزيين يولي لك واش عندك ديري، ما عندكش ديري سكر glacé. انا درت شوية جوز و جوز، ودرت انا شوية جوز ولا كراميل. هاي خياتي، يعطيكم الصحة واشتركوا بالقناة ديالي.